رزق كتير. صراحه الطبيعه زوينه، وهاد الوريدات متفتحين وغزيولين، ها هما في الصفيفر وكاين في البيض، شفتوهم ها هما في البيض، وكاين الحميمر وكاين القرونه وكاين الفانيدي وكاين كلشي، وهاد الخرشوف الطبيعي وهادشي. وانا المهم كنهديكم هاد الوريدات وغنمشي للطاوله باش ندير لكم وصفات واعرين واعرين واعرين. بعد الله كنهديكم هاد الوريدات، عجبوني مع هاد الصباح. صباحكم مبروك، صباحكم مبروك، صباح الخير، صباح التيسير، صباح الرزق الكتير. شتو الورود والزهور تبارك الله ما شاء الله. وهذا غدا ان شاء الله شهر 12 البدايه ديالو، ونتمناو سيدي ربي تكون شي امطار الخير ويتنفعوا الناس، على حق شويه القضيه واعره. وملي كنت في المعصره قلت لكم فاش جبت زيت العروسه عطاوني واحد الحل، قالوا لي الكحه الناشفه والكبد اللي كتكون فيها الدسم بزاف اللي كنقولوا حنا وتسمم، ولا الرئه اللي كتكون حتى هي مهلوكه، والشعاب الرئويه هذه لقيت الناس كلهم كيهضروا عليها. دخلت قال لك بصله هي حمراء، انا ما عنديش البصله حمراء، شفتوها؟ يلا بصله ياك، وتومه وحده درس ديال التومه، 4 كاس من هذا الزيت ديال العروسه، و4 كاس ديال العسل. بسم الله على بركه الله نبدا معكم. توم قال لك تتخبطي بصله حمراء ياك، كتحيدوا لها هذا الراس، ها هو الراس حيدنا، تحيدوا هذا الجنيب ديال لتحت فين هي باش كتبرك لينا فوق العافيه، وكنحيدوا هذا الوسط كله. هو شفتوه هذا الوسط كله هو طيبوا به، شتيه طيبوا به ولا شوفوا واش ديروا به والبصل راه كله زين. ها هو شتي، تنحيدوا الوسط كله هو، ولكن القاع كنخليوه، ما تحيدوش القاع ديالو باش ما تهود لكمش ديك الزيت اللي سميتو ليه. وتنقبطوا ديك الثومه، شفتوها؟ قال لك شنو هاد الثومه كتخليها هكا صاينه، تكون ديك الثومه حمراء ياك. وكنخويو داك العسل، كنخويو العسل، شفتوها هو عسل حر، وكنديرو فوق البوطه. هو دابا نديرو فوق البوطه حتى تيغلى لينا، يغلى حق الزيت ما خصهاش تغلى. ملي كيغلى ويطبخ والبصله كتبدا تحمار، كنقبطوه ونخويو داك الزيت فوق منه، ونخليوه حتى الليل، ونمعسو ديك الثومه مزيان حتى تمعس لينا، وتشرب هذا الخليط الوسطاني، كتحسوا بواحد الراحه ما كتصوبوش، وبالشفاء التام ان شاء الله. وصباحكم مبروك، ونتمنى لكم الصحه والسلامه وطول الطعمه ان شاء الله.